راجح حويدر انسان غير مثقف وانسان غير متربي وانسان طائفي، لان هذا اسمه ملعب جذع النخلة. التاريخ لا يزور، التاريخ لا يزور. اليورو قوية حبيبي، اليورو قوية. حسين العامري والنعم دياله. شكرا استاذ جعفر. لا خلي يولون استاذ جعفر. سعد الكويت والنعم الكويت، وين الكويت؟ احنا اليوم رحب بالدول العربية، راح تجينا العراق وما نريد نشد العالم لان الدول كلها مرحب بيها. الصديق كوريا الجنوبية والنشامه اخواننا الاردنيين واخواننا العمانيين واخواننا الفلسطينيين واخواننا الكويتيين وبلدنا العزيزة العراق. كلمة حويدر روح انطقها على بينك وبين نفسك، لا تنطقها على هذا الملعب الكبير، ملعب البصرة، ملعب العزيز، ملعب الحب، ملعب السلام، ملعب المثقفين. إني من الموصل، تحياتنا الموصل.